السلام عليكم، مرحبا بكم معنا اليوم الاخوان فيديو جديد. المهم فيديو خفيف ظريف. هادو نقلت الكتاكيت ديالي ما شاء الله كما كتشوفوا، درتهم في بلاصة مؤقتة. هاد الكتكوت هذا ولا ولفني، كان مريض وكانت عنده انتفاخ في العين ديالو، وكنت داويتو ولا غير كيشوفني دخلت كيبغي يجي عندي. المهم كان عنده واحد المشكل، كانت تنفخات لي العين ديالو، ولكن ماشي مرض هو، ولكن غير كانت بحال داخله ليه شي حاجة. المهم كانت واحد التقطيره هي اللي كانت استعملت ليه كما كتشوفوا الشكل ديال العين ديالو في الصورة، وهذه هي التقطيره اللي كنت درت ليه. درتها ليه في ظرف ديال 24 ساعة تقريبا، ولات الحالة ديالو مزيانه. وهادو الكتاكيت ديالنا الصغار. المهم بغيت ندير لكم فيديو صغير وتشوفوا فين وصلوا الكتاكيت، وشكرا. ما تنساوش انكم تشتركوا معنا في القناة.